السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا بقالي فترة ما عملتش أي فيديوهات، لكن أنا بصراحة مباراة الاتحاد والهلال فيها أمور كتير يعني استثارتني أو استفزتني إن أنا محتاج أتكلم فيها. طبعا التفكير هيروح على طول للأمور التحكيمية. الأمور التحكيمية دي واضحة وضوح الشمس، يعني واضحة للجميع، فأنا مش عايز أتطرق ليها يعني. لكن أنا عايز أتكلم على طريقة لعب وأسلوب وتشكيلة الاتحاد وامور كتير فعلا في نادي الاتحاد. لو الموسم بدأ كده يعني هيبقى فيه مشاكل كبيرة، او على الرغم من الظاهر للجميع ان يعني الانتقالات او التعاقدات الاتحاد هي الافضل وهي الاقوى، لكن الاتحاد يفتقد لجماعية اللعب، وده اللي كان مميز الهلال في الماتش الاتحاد. الاتحاد تحس ان كل لاعب بيلعب من عندياته، من وحي خياله، من مزاجه. طبعا انا المدرب نونو سانتوس مدرب كبير واحنا مش بنعيب فيه، لكن اذا استمر الوضع ده، اولا هو من اول ما جه الاتحاد وهو مصر على البوزيشن والتمركز الدفاعي رقم واحد، وبعد كده ينهي ازاي. تمام. طيب انت امبارح او في مباراة الهلال لا كان في بوزيشن، ولا كان في خروج بالكورة من خلف الامام، ولا كان في مرتدة. يعني انا مش فاهم، انت كنت بادئ دفاعيا، ده اللي كان ظاهر، بتدافع وعايز تفضي مساحة انك تلعب فيها. طيب الهلال دافع بخمسة او ما سابش عندك لعيبة فاضية تقدر تعمل عليها مرتدة. فين بقى البناء من خلف الامام وطلوع الكورة و دي نقطة. الشيء التاني، انت عندك مشكلة واضحة في الكرات الثابتة، الركنيات والكرات العرضية، وجاء منهم هدفين. تمام. فدي فيها مشكلة. هنقول بقى ننتظر حجازي لما يرجع يكون لها حل. الله أعلم إدارة النادي بتفكر في إيه، بس أنا فعلا شايف إن وجود حجازي ضرورة في خط دفاع الاتحاد. الشيء التاني، أنت بتلاعب كورنادو محور. طيب مين اللي هيوصل لبنزيما كورة؟ الناس بتقول ان بنزيما كان سيء. انا شايف ان بنزيما ما كانش موجود، بس سبب عدم تواجده ان لعيبة الاتحاد ما كانتش بتدور عليه، مش حاسة بقيمة وجود لاعب في الملعب زي او بتقل او بحجم كريم بنزيما. كريم بنزيما الشوط الاول كان بيروح يمين ناحية مهند الشنقيطي. مهند الفينش بتاعه سيء جدا، الجانب الهجومي سيء لأبعد الحدود، فائد للتمركز، فائد للتحرك، فائد للاستلام، فائد لتغيير الاتجاه. كم مرة الكرة تضيع منه، حاجة غريبة عجيبة. فكان بنزيما بيروح له كتير، ما كانش بيعطيه أصلا، لأنه هو مش قادر يعمل كنترول على الكورة ولا عنده رؤية التصرف في الكورة. ده مهند الشنقيطي. نيجي من ناحية زكريا هساوي. زكريا هساوي دفاعيا يعني عمل، مش هنقول اللي عليه، لان هو في اخطاء كارثيه حصلت في الحته الدفاعيه، لكن على الاقل هو حد بنسبه كبيره من خطوره ميشائيل في ناحيه الشمال. طيب لما بيتقدم بالكوره ملوش دور. فانت عندك الباكين الاتحاد هجوميا سيئين جدا، ملهمش تواجد دفاعيا، مش في افضل حالاتهم. فدي في حد ذاتها كارثه، ان الجبهتين بتوعك هجوميا ودفاعيا يكونوا مفتوحين، دي مشكله. ولما بيتقدموا ما بيسنوا، يعني كريم بنزيما بينزل يسقط لتحت عشان يعطوا له كوره، محدش بيلعب معاه. نفس الكلام كورنادو ما لعبش معاه، رومارينو على استحياء. فالراجل جه الشوط الثاني وقف، مفيش حد بيعطيه كوره. الحل ان وجود حمد الله جنب بنزيما في الملعب ضروره قصوى. واذا مشي حمد الله من الاتحاد انت هتبقى خسرت لاعبين، حمد الله وكريم بنزيما. ليه؟ لان حمد الله اللاعب الوحيد اللي ثبت انه يقدر يعمل ثنائيه تفاهم وتحرك بكوره ومن غير كوره، ودبل باص وان تو، تحرك في المساحه. الوحيد اللي ثبت ده انه ممكن يعمله مع بنزيما يعني. لكن لان مثلا لو تتذكر في ريال مدريد كان بنزيما وفينيسيوس جونيور كان بينهم الحته دي، في بوادر ليها في البطوله دي مع حمد الله ومع بنزيما. يبقى انت البقاء على حمد الله، يبقى انت بتكسب نص الفرقه. محدش يقول لي بقى النادي مش هيقف على لاعب، مش هيقف على، فعلا حمد الله لو مشي الاتحاد هيخسر كتير جدا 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 من قوته الهجوميه. اضف على ده ان لو تخيل كده، لو جينا نقول التشكيله الانسب هتلعب ب4-4-2. الاربعه اللي في الدفاع بقى انت براحتك بقى، الشنقيطي او العليان. في الجهه التانيه مثلا هتلعب بزكريا هساوي وايا كان
اي حد هيلعب. المهم ان وجود حمد الله وكريم بنزيما كاتنين راس حربة في الاتحاد هيعملوا لك تقل كبير جدا في التفاهم وفي الضغط على دفاع الخصم. يعني انت تخيل مثلا ان بنزيما وحمد الله الاثنين والكرة معاك داخلين على ال 18، فهيمسكهم اتنين مساكين. الاتنين المساكين دول ما ينفعش يبقوا فاضيين، لازم واحد من الفريق التاني ينزل يعمل عمق، فهياخدوا معاهم ديفندر او محور الارتكاز ينزل. فنص الملعب لكورنادو وروما اللي طالعين من تحت وكانتي من تحتهم، هتلاقي عندك شكل كويس جدا في الناحية الهجومية. فانا شايف ان رحيل حمد الله هيبقى اثره مردوده سيء جدا، ومردوده هيبقى فيه مشكلة كبيرة جدا على فاعلية بنزيما في الملعب، فانت كده هتخسر لاعبين. الشيء التاني خلاص كفاية بقى دفاع. يعني لازم الاتحاد يكون عنده طريقة يقدر يطلع بالكورة من الخلف للأمام، البنى يبني كورة. وطبعا ده أنا شايف بأمانة إن كان بيعملها حجازي كويس قوي، كانت اللعيبة بتتقدم بيلعب الباص من تحت، بيحضر من تحت كويس وبيتحرك تحت الكرة يستلم وبيعمل عمق دفاعي كويس. وفي نفس الوقت لما كان بيلعب باص طويل كان بيوصله من رجل لرجل. الوقت الباص بيطلع من تحت فيه عشوائية كبيرة، مفيش بنى. كانتي رايح جاي في نص الملعب، اكتر دوره امبارح كان بالافتكاك انه يقطع الكورة، لكن في التسليم والتسلم كانت الدنيا بالعامية كده ملخبطة، ما كانش فيه شكل. فالاتحاد يعني محتاج اعادة نظر في خط الدفاع، لان فيه كوارث سواء من الباكين وسواء من الاثنين اللي في نص الملعب في عمق الملعب. محتاج، يعني انا رأيي مش ميول ان انت محتاج ديفندر يكون موجود جنب كانتي. ان يعني مثلا لو جيت تمشي طارق حامد، لو افترضنا انه ماشي، مين اللي هيلعب ديفندر جنب كانتي؟ ما تقوليش كانتي هيشيل نص الملعب لوحده. ولو ده حصل في سؤال تاني، ماذا لو تم ايقاف كانتي بطرد او شيء، او لا قدر الله اصيب؟ فانت محتاج ديفندر يكون في نص الملعب مع الراجل ده يسند عليه. واي ديفندر حتى لو كان هيدي 70% مع كانتي هتشوفه 100%، لانه هو هيشيله بالعامية كده، هيشيله. فانت يعني طبعا لو عملت ده، جينا نتكلم في الاربعة اللي في نص الملعب، ممكن يكون في كانتي جنبه طارق حامد، لان وجود كورنادو ديفندر او محور يعني انا شايفها حاجه غريبه. ممكن كانت بتحصل في فترات لظروف، لكن لا، في مين اللي هيوصل، مين اللي هيصنع، مين اللي هيقوم بدور البلاي ميكر، مين. فانت محتاج يكون كانتي جنبه ديفندر، عشان لو عايز تعمل الاربعه عندهم نزعه هجوميه، مثلا روما وكورنادو او جوتا، فانت توفر على الباكين بتوعك الجانب الهجومي اللي هم هيعملوه. يعني انت بالعاميه كده تقول للباكين اقف ومحدش يزيد، بس سلموا الاتنين اللي قدامكم، روما كورنادو جوتا ايا كان هو مين، يعرف يوصل بالكوره للجون. ارمي في المساحه في ظهر الباك مثلا على حمد الله، او في الجنب التاني على بنزيما. طيب الكرة على الاتحاد، واحد من حمد الله او بنزيما هينزل عمق الملعب يستلم ويبني ويطلع من تحت. انما الشكل اللي كان فيه الاتحاد في مباراة الهلال، انا اسف في اللفظ وده شيء يزعلني ان اقوله، كان فيه عشوائية في الاداء. مش خطة لعب دي، مش خطة لعب. ولو استمر الوضع ده انا شايف ان يعني الامور مش رايحة للاتجاه المرغوب فيه. اتمنى التوفيق للاتحاد، اتمنى التوفيق للهلال. الهلال كان بيميزه في الماتش جماعية اللعب، جماعية اللعب، مفيش نجم، وفي فكرة وفي طريقة وفي اسلوب وفي قراية للخصم جيدة جدا، ادت ان الهلال كان شكله كويس. طبعا في ناس هتتكلم ان طب التحكيم اللي بالعامية كده دخل الهلال للماتش. انا معاك ان في هدف لو اتعاد مليون مرة مستحيل انه يحتسب هدف بسبب الدفعة بتاعت زكريا وساوي. لكن بعيدا عن التحكيم، الاداء الاتحاد كان سيء. ما كانش فيه شكل، ما كانش فيه تنظيم، ما كانش فيه فكرة، ما كانش فيه اسلوب، ما كانش فيه طريقة. يعني حتى انت لما جيت تغير تغييرات انا شايف ان ما كانش فيه جديد. فلا يعني الاتحاد محتاج اعادة نظر في التوظيف وفي التمركز وفي الفكر وفي الرؤية وفي الخروج بالكورة وفي العرضيات وفي المرتدات ليك وعليك، واهم من ده كله الكرات الثابتة اللي عليك. دفاع الاتحاد سيء جدا.
نتمنى التوفيق، ونتمنى ان البطولة العربية تكون بداية التصليح او ظهرت الرؤية، علشان لما تبدأ الموسم تبدأ وانت مش هنقول زيرو اخطاء، وانت في افضل حال. شكرا.